اهلا وسهلا البنات، ان شاء الله اليوم جيت لكم بفيديو جديد. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. والمهم البنات، اليوم جيت لكم بوصفه باش غادي ان شاء الله تهناو من هذيك الحساسيه او لا الرواح ولا سيلان الانف او لا كيف غنقول لكم، يعني اي انواع لا غريب. الصراحه هاد الوصفات اللي غادي نعطيكم ان شاء الله اليوم، عندي هنا 4 ديال الوصفات. وصفة إن شاء الله ليكم ولوليداتكم، هذه أكيد تكونوا أغلبية الناس عارفينها، و3 الوصفات غير يعني الناس الكبار ماشي الوليدات. الصراحة هاد الوصفة راها زوينة البنات. المهم كيف ما كتشوفوا معايا هنا عندي الثومة حكيتها، عندي واحد معلقة ديال العسل، وعندي معلقة ديال القرفة، وعندي واحد شوية ديال الحامض عصرته. المهم ديروا القياس نتوما اللي غادي يكفيكم إن شاء الله. كيف ما كتشوفوا معايا البنات هنا كي قلت لكم الحامض راني عصرته. ممكن ديروا القياس اللي غادي قدكم حامضه ولا 2 حامضات على حساب العائله شحال فيها. الا كنتو باغيين تشربوا كاملين، اول حاجه غادي نديرها البنات هي القرفه. غندير واحد شويه ديال القرفه، واحد نص معلقه، وانا ديجا غليت الماء. غادي نكبو على القرفه ونخليها تختمر واحد شويه، ومن بعد غادي نصفيها. ممكن تحليوها الا بغيتو بالعسل، والعسل حتى هو راه زوين للحساسيه لهاد الرواح اللي تيكون فينا. اللي ما بغاش يحليها ممكن غير يصفيها، المهم يشربها دافيه، راها زوينه بزاف البنات. الصراحه البنات حتى هي راه عندها منافع كثيره، وباش غادي تهناو من هاد المشاكل ديال سيلان الانف والعطيس وهذا كله ان شاء الله تهناو منه. كيف قلت لكم الا بغيتو تحليوها بالعسل تحليوها به، ما بغيتوش ما تحليوهاش به. غندوزو دابا للوصفه الثانيه ان شاء الله. دابا غادي ندير الثومه، كذلك غادي ديروا القياس اللي غادي تاكلوا نتوما. ممكن تستعملوا هذه الوصفه يوميا الا بغيتوا، ديال الثومه والحامض، او كل ساعتين تناولوها. درت الثومه و2 معالق ديال الحامض، وغادي نحليهم بشويه ديال العسل. هاد الوصفه حتى هي البنات راه الصراحه زوينه، ممكن الا بغيتو يتناولوها حتى وليداتكم. الصراحه راه زوينه بزاف. كيف ما كتشوفوا معايا البنات هنا انا قريعه درت فيها الثومه، نقيتها وغسلتها وكبيت عليها زيت العود ورقدتها، وكنخليها دائما عندي، هذه كتبقى دائما عندي. ممكن تشربوا منها حتى الوليدات ديالكم، يعني الوليدات الرضع تشربوهم منها، ويشربوا منها حتى الكبار، حتى هي راه مزيانه للحساسيه والكحبه وكاع يعني كاع امراض لا غريب اللي تيجيونا. راه مزيانه الصراحه البنات، ما يبقاوش وليداتكم مخنوقين. والوصفه الثالثه غادي نحتاجو فيها شويه ديال الحامض حتى هو بنات، وغادي نحليه بشويه ديال العسل، وحتى هو تشربوه كل ساعتين، يعني تصاوبوا، ممكن تصاوبوه يوميا. كنتمنى ان الوصفه ديال اليوم تنال اعجابكم، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. ما تنساوش باش تدعموني باللايك ديالكم، والى اللقاء.